عارف المخالفة؟ رفع الصوت. طيب هذه مخالفة تتنافى مع الآداب، إصدار ضوضاء من داخل الدراجة. المخالفة الثانية عدم لبس خوذة. هذه هي، شوف. الزملاء خليكم جاهزين. أزيرة طفي الأنوار، طلب منها الوقوف والأمن في موقع آمن على طريق الخدمة. واضح؟ عندكم مخالفة استخدام أنوار الطلاقي، عندكم مخالفة تطفئة الأنوار، عندكم مخالفة التسجيلات. الحين تنزل لكم مخالفات على اسمه. دال 1050. أمرك على ديوت مختار 2017 اللون الأبيض. اللوحات اللي على السيارة الآن غير عائدة لها. واضح؟ لوحات السيارة الأساسية. تركب اللوحات اللي بعد ما يستبدلها وتنتهي إجراءاتها كاملة. اللوحات موجودة وعدة اللوحات تستوجب مخالفة وتحرك. إذا اللوحات هي موجودة مخالفة وحجز مركبة. داتس الغمارتين منزل الوجهية بالكامل، معدل على المركبة. شغل منبهات، شغل يعطيك العافية، يضل وجهك. مخالفة تعديل على هيكل المركبة، كذلك اللوحة الأمامية. تحرر لك مخالفة الآن. اللوحة الأمامية وين؟ معك بلاغ؟ انتهى. جيب اللي جبت لون ابيض، شوف قريب منكم الان. عدم التزام مسار، عدم ترك مسافه كافيه، انتبه للجزء الترابيه. شغل سفتي يا الفرقه، شغل سفتي. عدم التزام مسار وعدم ترك مسافة كافية، كلها مخالفات مؤثرة على السلامة العامة. صحيح ولا لا؟ معك رخصة قيادة؟ ما معك رخصة؟ كم عمرك؟ 17؟ طيب عندك أكثر من مخالفة، كلها مخالفات مؤثرة على السلامة العامة. عنده سرعة عالية بالمسار الأيسر، بيض الله وجهكم. كم سرعتك؟ 160. تشكل خطورة عليك وعلى مستخدمين الطريق وبدون لوحة أمامية. الموتر والله مهم. أثناء قيام فرق المرور السري بالرياض بعملها الميداني، تم رصد مركبة من نوع هايلوكس تسير بسرعة عالية وكذلك بدون لوحة أمامية، وتم استيقافها واتضح أن القائد بدون إثباتات رسمية، وكذلك وجد بحوزة السلاح من نوع مسدس و42 طلقة نارية حية، حيث تم إصدار مخالفات مرورية بحقه وإيحاء